يأتي في موضوع التعازي. هل سن النبي صلى الله عليه وسلم التعازي؟ إذا مات ميت يأتي الناس يعزون أهل الميت. النبي مات له قرابة، قتل عمه حمزة ولا جلس للتعازي، قتل أخوه ابن عمه جعفر بن أبي طالب وهو أخ له من الرضاع وبسنه صلى الله عليه وسلم، ويقول عن أولادها أولاد أخي، وما جلس للتعزية. مات من بناته كم واحدة في حياته صلى الله عليه وسلم ولا جلس للتعازي. مات ولده إبراهيم في المدينة من الجارية التي أهداها إليه مقوقس مصر وما جلس للتعازي. في الفقه عندنا في كتاب الجنائز يستنكرون تعمد الناس فيما يتعلق بالتعازي. أما إذا صلوا على المقبرة وعزى بعضهم بعض هذا إن شاء الله لا حرج فيه. أما أن يتخذ أهل الميت مجلسا ينتظرون الزوار وصباب قهوة وكذا إلى آخره، فهذا ليس له أصل شرعي. إتحاف أهل الميت بإطعام هذا ورد فيه. النبي صلى الله عليه وسلم لما جاء خبر جعفر قال اصنعوا لآل جعفر طعاما فإنه أتاهم ما يشغلهم. صنع الطعام لأهل الميت لانشغالهم بخبر موت ميتهم هذا سنة، لكن لا يكون على أساس وليمة وكراسي وميكروفونات وما إلى ذلك، لا، إنما تكون على بقدر من البساطة على قدر الحاجة.